الحين يا جماعة هذا بطل ماي ابراج راح يدخل بالسرطانة حده يبه، والمدفع معبي راقدا عبي. يلا، وهذا السيجار رجع. ما يجي سيده صبر صبر ابو سعود، صبر صبر. والحين راح يفتح. خلينا نجرب نرفعه شوية. لا لا، خله على وضعه، خله على وضعه الحين، خلينا نصور. وهذا راح يفتح الحين الهواء وراح تشوفون شلون ينطلق. ارجع من ورا ترى ابو وليد احسن لك. ارجع من ورا احسن. روح روح. تصوير من ورا او عافية. ليش؟ عبد العزيز ما بطل بسرعة. لا بطلت مو.